Salam, donc اليوم جيت نهضر لكم على التيست ديال الناسيوناليتي فرونسيز اللي بزاف سولوني عليه دونك البي 1. دونك بيان سور خصكم تمشيو تقيدوا في السونتر ابري كتخلصوا ابري بيان سور كيكون ان دوسي كتعمروه كتخلصوا من بعد كتجيكم هاد لاتيستاسيون للدار. دونك كيف كتشوفوا هنايا اكسل الناسيوناليتي فرونسيز من موراها كاينه هنايا السميه لا دات دو نيسونس ليو دو نيسونس ومن موراها هنايا كتكون لا دات ديالكم. دونك انا دوزتو البارح. كيف كتشوفوا كيتكون من دو زيتاب. دونك كاينه ايبروف كوليكتيف كدوزوها مجموعين وكاينه ايبروف انديفيدوال كاينين دو زورير اوسي. دونك هاد لورير هذا ديما كيكون لو ميم وهذا كيتبدل كل واحد كيدوز في وقت ولا كل جوج ولا ثلاثه كيكون عندهم وقت وابري كيبقاو يدوزو. مي بيان سور كل واحد كيدوزو في بيرو ابار هما كيكونوا ديجا 2 او 3 بيرسون دونك كياخذوا جوج ولا ثلاثه على فوا مي كل واحد في بيرو. دونك غادي نبدا بليبروف كوليكتيف هي كتكون من 3 ايتاب. دونك كاينه لا كومبريهنسيون اورال اي اكريت. لا كومبريهنسيون اورال كتبدا بان اوديو كيطلقوه فيه بزاف ديال الاسئله وخصكم فريمون تركزوا. كيكونوا 29 سؤال في 25 دقيقه يعني عندك قل من دقيقه للسؤال. خص فريمون التركيز يكون افون. كيف كتعرفوا هو خصكم بي 1 باش تمكن لكم دوزو ليتاب سويفونت. هما شنو كيديروا؟ الاسئله كيمشيو من ا 1 حتى لسي 2 يعني كاينين تو لي نيفو من الفرنسي السهله حتى اللي كتكون شويه صعيبه. دونك كاين A1 A2 B1 B2 C1 C2. الواحد خصو يكون الوسط في البي 1 باش يقدر يكمل. مي دو توت فاصون كان عندك بي 1 كتاخذ اتيستاسيون ديالك فيها البي 1. كنتي عندك نيفو شويه طالع وصلتي لسي 1 ولا سي 2 كيعطوك لاتيستاسيون فيها سي 1 سي 2. دونك حتى لهنا مزيان. الاسئله كيبداو من اسهل حاجه وكيبقاو غاديين وكيصعبوا. كيبداو من اسئله ساهلين بالتصويره حتى كيوصلوا الاسئله فيهم اجوبه شويه كومبليكي كيكونوا بارفوا جوج اجوبه ولكن فانت كيجيب لك الله كاينين جوج اجوبه مي كوا كي لاغيف كاين جواب واحد. في الاخر ديال الاسئله كيبداو يديروا لوديو فيه شويه الموسيقى اللور باش كيشوفوا التركيز. اي بيان سور الاجوبه كيكونوا سو فورم دو ا بي سي دي كيعطوك السؤال واربعه الاختيارات. ابري غادي ندوزو الكومبريهنسيون اكريت. الكومبريهنسيون اكريت كيعطوك واحد لو بتي كايي فيه الاسئله وكتجاوب في الورقه ديالك نفس السيستم ا بي سي دي باردون ا بي سي دي جواب واحد اللي مقبول. الا درتو جوج اجوبه زيرو ما درتو والو زيرو. درتو واحد يقدر يدوز كان صحيح بيان سور راه دايز. دونك انا كنقول الا ما عرفتوش ديروا او هازار كتكون عندكم اون شانس سور 4 حسن ما تضيعوها في مره. دونك كومبريهنسيون اورال كتكون فيها 25 دقيقه ل 29 سؤال. كومبريهنسيون اكريت كيكون فيها 45 دقيقه بزاف ديال الاسئله. جي بلو لو توتال زعما ديال لي كيسيون. ومن موراها كدوزو ليكسبريسيون اكريت اللي كتكون فيها 3 ديال لي سوجي وهنا هذه كتكون فيها نص ساعه. لي سوجي كانوا صراحه في المتناول ديال الجميع. المشكل اللي كيضيع الوقت هو انهم كيعطيوك بحال مثلا السوجي الاول ابتداء من 30 كلمه المينيموم والماكسيموم 60 كلمه وكيبقى خصك كيضيع الوقت في ديك كل مره اللي كتكتب جمله ولا جوج ولا ثلاثه خصك تحسب الكلمات ديالك. هذه انا ضيعت فيها الوقت بزاف. اي دونك او فينال كنت شويه معطله في الاخر عاد بقيت كنزرب. دونك فو فريمون بيان سورغانيزي حيت كيكون في الاول السوجي الاول كيعطيكم 3 سوجي بثلاثه غادي تكتبوهم. السوجي الاول 30 60 السوجي الثاني والثالث ما بين 40 و 90 كلمه. دونك اورغانيزيفو بيان وما تضيعوش الوقت في الحساب. من موراها كدوزو لي بروف انديفيدوال واللي هي كيكونوا حتى هي فيها 3 سوجي. السوجي الاول كيعطيكم فيه 3 مينوت 30. السوجي الثاني كيعطيكم فيه 3 مينوت حتى هو 30 والسوجي الثالث كتهضروا هكا شي شويه اون جينيرال كي فوالا. اللي بغيتكم تعرفوا انا ليكسبريسيون اورال كيعاونوا فيها توت فاصون هما اي سون لا بور نو. دونك الا شافوك كنتي بلوكي ولا هدرتي وصافي ما بقى عندك ما يتقال كيعطيوك اسئله اخرين يزاسي انهم يوصلوا ولا يطولوا الهضره باش يوصلوها لديك 3 مينوت 30. في ليكسبريسيون اورال خصكم تعرفوا راسكم كتكونوا مسجلين. دونك كدوز ليكسبريسيون مع السيده اللي قدامك اي اون ميم طون كتسجلك باش تصيفطها لباري. دونك فوالا هادي سيتي اون فيديو رابيد. موراها نقدر نرجع لكم بلي ديتاي ديال لي سوجي اللي تحطوا. Je vais juste me renseigner est-ce que j'ai le droit انني نحط l'examen tel quel ou pas. donc je me renseigne. الا ما كان حتى مشكل غادي نعطيكم انا شنو الاسئله اللي طاحوا فيها شنو بالضبط جاوبت كيفاش تعاملت مع
مع l'expression orale et voilà.